نيجي هنا example تاني، هو عايز يعرض الفيرست نيم بتاع الموظفين والبونس بتاعهم اللي هو البونس ده عبارة عن 10% من المرتب. هل أنا عندي القيمة بتاعت البونس ده في الداتابيس بتاعتي أو في التيبل بتاعي؟ لو بصينا على تيبل الامبلوي مش هنلاقي إن في حاجة زي كده موجودة. طيب هل أنا أقدر أعرض حاجة مش موجودة عندي في الداتابيس؟ لأن أنا بعرضها based على calculation لحاجة موجودة عندي. فهاجي مثلا هنا أقول له select the first name، عايزة أعرف له بقى دلوقتي البونس ده هو 10% من السالري. فهاجي هقول هنا salary multiplied by 0.1، ده كده هيعرض لي 10% من السالري. طب الداتا دي موجودة في تيبل ايه؟ employee. انا ما عنديش column اسمه salary multiplied by 0.1، فطالما انا عملت اي operation هنا على الكولم بتاعي محتاج ان انا اعمل له حاجة اسمها alias. ايه هو الالياس ده؟ باجي هنا واقول as bonus. هو لما يجي يعرض لو انا مش حاطه as bonus مش هيعرف يعرض لي هنا في الهيدر بتاع التيبل ايه، هنلاقيه بقى كاتب اي حاجه على حسب الدي بي ام اس اللي انا شغاله عليه. بس في الاخر انا ما عنديش هنا كولم اسميه بونس، فانا هقول له ان الاوبريشن اللي انت هتعملها دي سميها لي في العرض بس في لحظه الفيوينج بس بونس. السلكت كده كده ما بتعملش اي حاجه في الداتابيس، ما بتعدلش ما بتغيرش اي حاجه فيها، هي مجرد بستخدمها للعرض. هاجي هنا الاقي الفيرست نيم والبونس بتاع الناس. لو انا قررت اديهم بونس وعايزه اكسبلور الاول الارقام هتبقى عامله ازاي، هلاقي ان البونس عندي هنا هيبقى بالشكل ده. يبقى الاز اوبريتور بتاعي اللي انا استخدمته هنا ده اللي هو بقول عليه الاليس اوبريتور. طيب انا هنا عايزه اعرض الفول نيم بتاع الموظفين اللي السالري بتاعهم اكتر من 10,000 سنويا. هل انا عندي الانيوال سالري بتاع الموظفين؟ لا، بس انا عندي المونثلي سالري، واتفقنا ان احنا ينفع نعمل اي arithmetic operation على الداتا اللي عندي، multiplication division addition subtraction اي حاجه مفيش مشكله. فهاجي هنا اقول انا عايزه select ايه الاول، عايزه select الفول نيم بتاع الامبلوي. هل انا عندي الفول نيم؟ انا عندي الفيرست نيم واللاست نيم. طب وات اف ان انا عايزه اعرض الفيرست نيم واللاست نيم مع بعض as full name في كولوم واحد؟ هستخدم اوبريتور اسمه concatenation operator. ايه concatenation operator ده؟ انا بستخدمه عشان اخد القيم اللي جوه different columns واعرضهم مع بعض، الزقهم كده جنب بعض او احطهم جنب بعض واعرضهم في كولوم واحد. فهاجي هنا هقول له select f name plus وهضيف معايا space في النص plus l name. هاجي هنا اقول له هسلكت الاف نيم بلس وهضيف معايا سبيس في النص بلس ال نيم. البلس دي هي دي concatenation operator بتاعي، هي دي الحاجه اللي بتفهم الدي بي ام اس ان هو هياخد القيمه اللي هنا ويكونكاتينيت معاها سبيس ويكونكاتينيت معاها القيمه اللي هنا. طيب زي ما اتفقنا في الاكزامبل اللي فات، انا هنا عملت اوبريشن معينه على الكولمز بتاعتي فما عنديش كولم اسمه كده، فهاجي اقول له as full name، ولو اسم الاليس بتاعي فيه سبيس لازم احطه ما بين سكوير براكتس. الداتا دي موجودة عندي في تيبل الامبلوي، والكونديشن اللي عندي ان هما الانيوال سالري بتاعهم اكتر من 10,000. طيب لو انا جيت قلت له سالري اكبر من 10,000 ده كده هيبقى بيعبر عن المرتب الشهري، عشان اخليه سنوي هضربه في 12، فهقول له where ان السالري multiplied by 12 greater than 10,000. هيعرض لي الداتا بتاعتي بالشكل ده. دي الموظفين اللي المرتب بتاعهم السنوي معدي 10,000 او اكبر من 10,000.